بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده نشرح السيلبس بتاع الفاينانشال اكاونتنج اللي هو مينلي تشابتر 2 تشابتر 3. قبل ما ندخل على الثيوريتيكال بارت بتاع تشابتر 2 وتشابتر 3 هنقول شويه بيسك فاكتس كده في الاكاونتنج. انا عندي في الفاينانشال اكاونتنج 3 تايبس اوف بزنس انتيتيز. عندي proprietorship وبارتنرشيب وكوربريشن. البروبريتورشيب بيكون فيها اونر واحد، البارتنرشيب بيكون فيها 2 owners or more، الكوربريشن بيكون فيها عدد كبير جدا من الشير هولدرز. الاكزامبلز في المنهج عندي قايمه على فكره البروبريتورشيب 1 owner only. الفاكت الثانيه في الاكاونتنج اللي بتساعدني احل البالانس شيتس فكره الاكاونتنج ايكويشن اللي بتساوي ما بين الاسيتس واللايبيليتيز بلس اونرز ايكويتي. في فكره في الاكاونتنج اسمها الدبل انتري. اي انتري بحطها في الاسيتس لازم يقابلها انتري في اللايبيليتيز او الاونرز ايكويتي، فالتو سايدز لازم يكونوا بالانس. هنبدا في الثيوريتيكال بارت بتاع تشابتر 2 اللي بيكلمني على الفاينانشال ستيتمنتس. انا عندي 3 types of financial statements: balance sheets وانكم ستيتمنتس وكاش فلو ستيتمنتس. اللي عندنا في المنهج البالانس شيت والانكم ستيتمنت. البالانس شيت والاسم الثاني اللي هي statement of financial position بتديني financial picture للانتربرايز at a certain point in time. بشوف الترانزاكشنز اللي الكومباني عملتها في فتره معينه. البالانس شيت مقسمه لجزئين: توتال اسيتس وتوتال لايبيليتيز اللي بيندرج تحتيها الاونرز ايكويتي. لازم اكون عارفه الايتمز اللي في الاسيتس واللايبيليتيز عشان يكون عندي اكزامبل في الامتحان اعرف ايه الايتمز اللي تتحط في الاسيتس وايه الايتمز اللي تتحط في اللايبيليتيز. يعني اكزامبلز مثلا للتوتال اسيتس: الكاش واللاند والايكويبمنت والسبلايز والانفنتوري والاكونتس ريسيفبل. لو اي كلاينت مثلا انا عملت له سيرفيس هو ما ادانيش فلوس كامله هحط الاماونت دي في الاكونتس ريسيفبل. وكمان عندي intangible assets هي مش موجودين في اي اكزامبل دكتور قاله بس هم موجودين في المنهج زي الكوبي رايتس والبيتنتس. في الجانب الثاني عندي التوتال لايبيليتيز بيكون mainly accounts payable، اي اتفاق شفهي بعمله مع اي ميرشنت مش حاجه يعني مكتوبه. notes payable بتكون mainly لبانك لونز، وعندي mortgages payable لما يكون عندي مثلا الهوم لونز والمورجز وكده بس مفيش اكزامبلز عليها. تاني بارت بيتكلم على اللي جوه اللايبيليتيز اللي هي الاونرز ايكويتي بيكون فيها الكابيتال ستوك وريتيرند ايرنينجز. النوع الثاني من الفاينانشال ستيتمنتس هي الانكم ستيتمنت اللي بتقارني ما بين الاكسبنسز والريفينيوز. انا عايز اعرف الكومباني دي حققت نت انكم ولا حققت نت لوس. بقارن ما بين الريفينيوز والاكسبنسز. لو الريفينيوز اكسيد الاكسبنسز يبقى عندي نت انكم، لو الاكسبنسز اكسيد الريفينيوز معنى كده انا عندي نت لوس. كده الثيوريتيكال بارت بتاع تشابتر 2 انتهى. ندخل على الثيوريتيكال بارت بتاع تشابتر 3 اللي هيساعدنا نحل اكزامبلز الامتحان اللي هي بتتكلم على الليدجر اكاونتس والجنرال جورنال اللي هنناقشهم ان شاء الله، لان البارت ده بيتكلم على فكره الاكاونتس. انا عملت ترانزاكشنز في بالانس شيت، عايز اشوف كل element من الترانزاكشنز دي حصل فيه ايه، زاد ولا قل. فطبعا بحط الديبت في الرايت سايد وبحط الكريدت في الليفت سايد. ده لاي اكزامبل اي حتى بنسميه تي اكاونت: كاش، كابيتال ستوك، اكاونتس ريسيفبل، اكاونتس بيبل اند سو اون. في شويه كده فاكتس ورولز عندي في الاكاونتنج ان لما يكون عندي اسيتس الزياده فيها بعبر عنها بديبت والديكريسز فيها بعبر عنها بالكريدت، ولما يكون عندي liabilities الاونرز ايكويتي العكس بيحصل، الانكريسز بعبر عنها بالكريدت والديكريسز بعبر عنها بالديبت. في حاجات زي فاكتس كده اللي هي اللوسز والاكسبنسز والويثدرولز دايما ديبت، الريفينيوز والبروفيتس دايما كريدت. في شويه important notes كده لازم ناكد عليها ان لازم ابدا الجنرال جورنال بتاعي اللي هنعمله ان شاء الله في الاكزامبل بالديبت، سواء كان اسيت او لايبيليتي، سواء كان بيعبر عن انكريس او ديكريس لازم ابدا بالديبت. تاني بوينت ان كل ترانزاكشنز بيكون فيها ديبت وكريدت، ما ينفعش احط ديبت من غير كريدت او كريدت من غير ديبت. اخر بوينت مهمه جدا ان لازم الديبت تساوي الكريدت، ما ينفعش احط الكريدت باماونت اقل من الكريدت او الديبت اكتر من اماونتس الكريدت. البوينتس اللي احنا شرحناها في الشابتر 3 دي هتساعدنا نحل الجنرال جورنال اللي هو بيبقى مينلي بنحط ديتس
واكسبلانيشن ليها، هل دي فيها كاش ولا كابيتال ستوك ولا اكونتس ريسيفبل اند سو اون، وكانت بديبت ولا بكريدت. وبتساعدني احل كمان الليدجر اكاونت اللي هو بجيب فيه كل اليمنت لوحده في تيبل واسجل البالانس اللي فيه، هل الديبت كان اكتر من الكريدت ولا الكريدت كان اكتر من الديبت. وده اللي هنحله ان شاء الله في الاكزامبلز اللي هنشوفها.